السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي الخاص بالسيمستر 4 اللي غادي ان شاء الله ندير فيه لا كوريكسيون ديال واحد ليكزامان ديال البروف باتريش ديال السيسيون نورمال ديال 2017 2018، يعني هذا العام هذا الخاص بكلية الاقتصاد اف اس جي او اس ابن زهر اكادير. هاد ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام اللي فيه 20 كيستيون. دونك ان شاء الله على بركه الله غنبدا ليكسبليكاسيون ديال هاد ليكزامان باش ان شاء الله الطلبه يستافدوا من هاد الصحيح هذا، وان شاء الله في السيسيون ديال راتراباجي كلشي ان شاء الله يفاليديو باذن الله تعالى. دونك بالنسبه لهاد ليكزامان هنايا، بالنسبه لهاد الكيستيون 20 كيستيون، كاين يقدر يكون جواب صحيح يقدر يكونوا اكثر، يعني كاين ماشي غير جواب واحد اللي صحيح، يعني كاين بليزيور ريبونس جوست. نبداو على بركه الله بالكيستيون دو كول. هو السؤال الاول. دونك لا سوسيتي انونيم est constituée par l'accomplissement des actes suivants. دونك باش ناسسوا واحد لا سوسيتي انونيم كاين ضروري خاص نديروا لاكومبليسمون دي زاكت. شنو هما هاد لاكومبليسمون دي زاكت اللي خصنا نديرو؟ لا سيناتور دي ستاتي بار تو لي زاكسيونير. دونك هادي صحيحه، خاص ضروري هذاك لو ستاتي سينيو فيه جميع لي زاكسيونير، جميع كلشي خاصو يسيني. ما يمكنش واحد يقول له ما مسينيش، لا، تو خاصهم كلشي خاصهم يسينيو. لا ليبراسيون دو شاك اكسيون دو numéraire 2 mois de quart de sa valeur nominale. Donc pour le cas des apports en numéraire, les apports en numéraire peuvent libérer intégralement يعني en totalité ولا partiellement au minimum légal. minimum légal هو الربع، au moins الربع. donc جواب ب صحيحة. Le transfert à la société en formation des apports en nature après leur évaluation. يعني pour les cas des apports en nature, les apports en nature doivent libérer intégralement à la consigne ماشي بحال les apports en numéraire. donc pour les apports en nature doivent le transfert de la propriété. يعني خاصنا لا بروبريتي نديرو ترانسفير دو لا بروبريتي. مثلا انا جبت ليهم واحد لا ماشين، هاد ديك لا ماشين كنديرو لها ليفالياسيون، كنقولوا لا ماشين القيمه ديالها اكسيال مثلا 100,000 درهم. دونك كنديرو ترانسفير دو بروبريتي، يعني كتنتقل من الملكيه ديالي للملكيه ديال لا سوسيتي انونيم، يعني ان سي راه صحيحه. دي لاكومبليسمون دو فورماليتي دو بوبليسيتي، هذه ضروريه. اي كا ديال شي سوسيتي كيف ما كان ضروري خاصنا نديرو لا بوبليسيتي، الاعلان ديالها. دونك دي صحيحه. دونك الاجوبه الصحيحين هما ا بي سي دي. دونك غننتقلوا للكيستيون 2. pour le question 2, dans la société anonyme, les responsabilités des actionnaires est limitée à concurrence du capital souscrit. donc هذه صحيحه، حيت في لو كا ديال la société anonyme pour les actionnaires la responsabilité des actionnaires est limitée à leur apport، يعني على حساب لي زابور ديالو. مثلا انا عندي 5% من الكابيتال سوسيال، يعني الريسبونسابيلتي ديالي كتكون في حدود 5%. واحد السيد عنده 50%، الريسبونسابيلتي ديالو كتكون في 50%، يعني الريسبونسابيلتي إليميتي سولون لا بار سوسيال ولا سولون لابور ديال هاد لاكسيونير هادي. ولكن كاين واحد ليكسيبسيون، راه هاد لا ريسبونسابيلتي زاكسيونير اي ليميتي à leur apport sauf de le cas de quoi? Dans le cas de convention réglementée. في le cas ديال convention réglementée راه هنا ما كيكونش هذا الشرط هذا، المهم نردوا البال. دونك هذه دونك جواب راه صحيح. B. Les apports en industrie ne sont pas acceptés. Les apports en industrie. Les apports en industrie هما le travail، هما العمل، هما le savoir، المعرفة، la connaissance. donc حنا كنعرفوا بأن selon l'aspect comptable on a 3 types des apports. les apports en nature. les apports en nature هما les éléments de l'actif بحال les machines, les matériels, les stocks, les créances etc. هادو معروفين. النوع الثاني ديال لي زابور هما لي زابور نيمير. زابور نيمير هما الفلوس، لو فون، لي ليكيديتي. دونك النوع الثالث، كاين واحد النوع الثالث هما لي زابور اون اندستري. بور لو كا ديال سوسيتي انونيم ما كنقبلوش لي زابور en industrie ne sont pas acceptés. Ce qui est قبل كيتقبلوا les apports
en numéraire et les apports en entier. علاش ما كيتقبلوا les apports en industrie parce que il est très difficile d'évaluer les apports en industrie. مثلا واحد السيد كيجيب لكم تيقول لك انا غندخل معكم شريك باليد العامله بيدي بالمعرفه ديالي وهذه المعرفه ديالك شنو هو القيمه ديالها. il est impossible d'évaluer هاد les apports en industrie. داكشي علاش ما كنديروهمش ne sont pas acceptés dans le cadre de la société anonyme. donc ما كيتقبلوش يعني B صحيحه ne sont pas acceptés. donc c'est le capital, la libération des apports se traduit par le versement des fonds pour les apports. À fin C, le capital social doit être partiellement souscrit à la Constitution. Donc, le capital social doit partiellement souscrit. D'abord, nous avons dit la promesse, nous avons dit la comptabilisation de promesse, la souscription, la comptabilisation du journal, la date de la souscription. Donc, nous avons dit associé compte d'apport en société en numéraire مثلا en numéraire ولا نتير يعني كنديروا داك الكونت ديال 34 61 ديال لي زابور وكنديروا الا كان مثلا عندنا بارسيالمون ليبيري كنديروا داك الكونت ديال 11 19 ديال اكسيون كابيتال سوسكري نون ابولي وكنديروا الكابيتال سوسيال. هنا الكابيتال سوسيال راه كيدخل بالتوتاليتي ديالو التوتاليتي ديالو عمرك تلقى شي كابيتال سوسيال كيدخل بارسيالمون كيدخل اون توتاليتي يعني ان هذه راه خطا لأن le capital social doit être intégralement, mais partiellement, souscrit à la Constitution. Donc c'est khata. D. La libération des apports se traduit par le versement des fonds pour les apports en numéraire et par le transfert de propriété pour les apports en nature. Donc pour le cas il y a la libération, mais quand on dit la souscription, la libération ou la réalisation des apports. La réalisation des apports pour les apports en numéraire, quand on dit le versement. Pour les apports en nature, quand il y a le transfert de la propriété pour les apports en nature. Donc D, صحيحة. Donc A, B, D. Question numéro 3. Les apports à titre onéreux. Les apports à titre onéreux. Comment les éléments de passif. Moi, donc les dettes. Donc, sont rémunérés par des droits sociaux représentatifs du capital social et soumis au risque événementiel de la société. B. Matérialisé par l'attribution des parts sociales ou d'actions ou par l'inscription dans les statuts de la société. C. Imposé au droit de mutation selon la nature du bien et l'imputation donnée au passif prise en charge par la nouvelle société. Donc, j'ai ça, C. Les apports à titre onéreux, les dettes, sont imposés au droit de mutation selon la nature du bien. يعني مثلا selon la nature du bien. Maintenant, واحد لا سوسيتي انونيم كاين دي زابور ا تيتر اونيرو مثلا دي ديت فورنيسور ولا اونبران ولا شي حاجه. دونك هنا على حساب هاد سون امبيتي اكوا. دونك هنا كيطبقوا على دروا دو ميتاسيون. مثلا الا كان فون كوميرسيال راه 6%، الا كان مثلا دي ماتيريال 1.5%، الا كان مثلا دي ستوك 1.5%، الا كان دي كريونس 1.5%، مثلا الا كان افيت كوميرس 1%. يعني امبوزي او دروا دو ميتاسيون selon la nature de bien et selon l'imputation donnée au passé prise en charge par la nouvelle société. يعني يحسب واش هاد لا سوسيتي كتخدم proportionnellement ولا مثلا هاد الباسيف امبيتي سيغ مثلا لي زيليمون انكوربوريل ولا امبيتي سيغ لي زيليمون كوربوريل ولا اكسيتيرا. دونك الجواب الصحيح هو سي. Question 4. Lorsque le nombre des associés est réduit, on spécifie leur nom au niveau des apports de le cas. De quelle société? Anonyme, société en non collectif, société en commandite par action ou là les stars. Donc, les sociétés à responsabilité limitée, lorsque le nombre d'associés est réduit, on spécifie leur nom au niveau des apports de le cas. Une société à responsabilité limitée. Question 4. 5 à fond. Quelles sont les bonnes affirmations parmi les propositions suivantes? Donc, je nous laisse à A. Les frais de constitution enregistrés en charge peuvent, à la fin de l'exercice de constitution, être transférés à l'actif mobilisé. Donc, B. Elles sont amorties en linéaire si une durée ne dépasse pas 5 exercices. Donc, les frais de constitution complètement amortis doivent être annulés. Donc, actif fictif. La règle de prorata temporelle ne s'applique pas aux amortissements des frais constitutionnels, mais qui est appliquée dans le cas
دي فري دو كونستيتيسيون، يعني واخا تشرف في وسط العام ما كنديروش ديك البروراتا طومبوري. دونك هادو يعني ا بي دي كلشي صحاح. كيستيون 6. كلشي لا ou les réponses qui vous semblent répondre à la réglementation. اللي يبان لكم انها صحيحه كلشي عليها. Donc, question 6. Maintenant, la libération doit être immédiate ou intégrale pour les apports numériques, quel que soit le type de la société. Non. Les apports en numérique ممكن يكونوا intégral وممكن يكونوا immédiate هي intégral. ممكن يكونوا intégral وممكن يكونوا partiel. ماشي immédiate ou intégral. ممكن يكونوا partiel وممكن يكونوا intégral. يعني خطأ. هاد خطا راه هنا كتبان لك ايميديات راه هي انتغرال. ملي كنقولوا ايميديات ولا كنقولوا انتغرال ولا كنقولوا توتاليتي عندهم نفس المعنى، يعني كيتليبيراو اون توتاليتي، ولكن هما راه لي زابورني ممكن يتليبيراو بارسيالمون ممكن يتليبيراو انتغرالمون، يعني ان خطا ما غاديش نكونش عليها. بي لا ليبيراسيون دوا اتر انتغرال pour les SARL, quel que soit le type des apports. Non, pour les SARL بحالهم بحال les sociétés anonymes. يعني إلا كان apport en numérique ممكن يتليبيراو partiellement ممكن يتليبيراو intégralement. Donc c'est sur les apports en numérique peuvent être partiellement libérés. Donc c'est صحيحة. فقط les apports en numérique اللي ممكن partiellement libérés. Les apports en numérique non. Les apports en nature à foin non. Les apports en nature doivent libérer intégralement. Dès la partie des apports numériques non libérés peut être apportée dans un délai 3 ans maximum pour la société non collective ou sans précision de délai pour la société anonyme. Donc, pour la société anonyme, le maximum est 3 سنين. هنا كتبان sans précision de délai pour la société anonyme. La société anonyme, le maximum est 3 سنين باش libérer هذاك la part. Donc, ديك خطأ. Question 7. La constitution de sociétés à capital variable peuvent prendre la forme juridique. Dans quelle société? Une société en commandite, ou une SARL, ou une société anonyme, ou la société en non collectif. Pour les sociétés en commandite, هذا كيكون فيها capital variable. Capital variable يعني ما كاينش aucun minimum، ما كاينش داك المينيموم اللي ديتيرميني باغ لا لوا، يعني ما كاينش واحد المينيموم. ملي كنقول كابيتال فاريابل يعني ما كاينش واحد المينيموم، ما كنقولش مثلا المينيموم هو باغ اكزومبل 400,000 درهم ولا 300,000 درهم. دونك سوسيتي اون كومونديت راه ما كاينش مينيموم ديال الكابيتال دونك فيها كابيتال فاريابل. يعني donc la constitution peut prendre la forme juridique. Donc la constitution de société à capital variable c'est une société. Donc يعني ان هاد une société en commandite صحيحه. Les sociétés en commandite mais كيكونش فيها capital variable، يعني ان المينيموم n'est pas déterminé par la loi. Les SARL c'est les SARL كيكون فيها capital variable حيت المينيموم n'est pas déterminé par la loi. Une société anonyme non كنقولوا المينيموم 300,000 درهم الا كانت n'est pas cotée en bourse، يعني ما دارش لابيل على ليبارن بيبليك، و 3 مليون ديال الدرهم الا كانت كوتي اون بورس ودارت لابيل على ليبارن بيبليك، يعني راه كاين الكابيتال ني با فاريابل، يعني راه المينيموم ديتيرمين. يعني سوسيتي انونيم لا، سوسيتي اون نون كوليكتيف حتى هي سوسيتي اون كوليكتيف راه فيها كابيتال فاريابل حيت ما كاينش المينيموم. دونك الاجوبه الصحيحه هو ا بي دي، هاد الثلاثه هما اللي فيهمش المينيموم في الكابيتال. دونك كيسيون 8 لو ريغلومون دي سولد دو لاكسيونير ديفايون. كيفاش كيتحسب الريغلومون دو سولد دو زاكسيونير ديفايون؟ كيفاش كنحسبوا السولد ديالو؟ الا بغيت نحسب السولد ديال ديفايون ديما كنشدو البري دو فونت، الثمن باش بعنا ليه لي زاكسيون، كنقصوا منهم اش، كنقصوا منهم اول حاجه الفالور نومينال ديبار نون ليبيري، الفالور نومينال ديبار نون ليبيري، كنزيدوا ليهم لي سيرفيس بونكير ديال الكوميسيون بونكير هما سيرفيس بونكير، كنزيدوا لهم التيفيا ديال الكوميسيون بونكير، وكنزيدوا لهم لي زانتيري دو غوتار. هادو هما الطريقه. دونك الا جيت حيدت هاد الاقواس يعني عاد تغير الاشاره ديال الزائد تولي ناقص، يعني عندنا ناقص. دونك يعني الجواب صحيح هو كنشدو البري دو فونت ناقص الفالور نومينال ديبار نون ليبيري موان لي كوميسيون بونكير سيرفيس بونكير هما الكوميسيون بونكير موان تي في سيغ لي كوميسيون موان لي زانتيري دو غوتار. دونك فين هو الجواب الصحيح؟ دونك الجواب الصحيح هو بي، هي بري دو فونت ناقص الفالور نومينال ديبار نون ليبيري موان لي كوميسيون
commission moins service bancaire, moins TVA sur commission, moins les intérêts de retard. Donc B هو صحيح. Question 9. Une perte comptable peut faire l'objet en N plus 1. يعني مثلا عندنا واحد l'exercice بعض الغيزات واحد l'exercice N لقينا فيه perte يعني résultat net débiteur perte. Donc هاد البيرت شنو كنديروا ليه؟ واش une imputation sur le réserve existant, une imputation sur le capital social, un report en nouveau débiteur à imputer sur le bénéfice de l'exercice suivant. Donc الجواب صح هو C. يعني أن هذاك البيرت comptable est reporté en nouveau. Reporté en nouveau, le report en nouveau qui compte débiteur et imputé sur les bénéfices de l'exercice suivante. Donc, je vais d'abord la question numéro 10. Question numéro 10. Les dons octroyés aux œuvres sociales du club sportif d'une société s'élèvent à 13 000 dirhams. Le chiffre d'affaires hors taxe réalisé par la société est de 1 500 000 dirhams. Le montant à réintégrer ou à déduire pour la détermination des résultats fiscaux est. Donc, le cas de calcul de résultat fiscal. لأن الريزلتا فيسكال باش نحسبها كنشدو ريزلتا كونطابل دونك هنايا كنخدمو بلي شارج ريانتيغري لي شارج ديدوير دونك دابا عطانا هاد ليكزومبل هذا دابا هاد لي دون اوكتروي et donc les dons octroyés aux œuvres sociales des clubs sportifs d'une société هادو كيتعتبروا من لي مونطون ا ريانتيغري من لي مونطون ريانتيغري كيفاش كتحسب دونك هنايا شنو كنديرو كنشدو الشيفر دافير اور تاكس كنضربو في 0.2% يعني نشد 1,500,000 درهم نضربها 0.2% تعطيني 15 تعطينا 3000 درهم عفوا تعطينا 3000 درهم دونك دابا هاد المونطون ا ريانتيغري شنو كنشدو المونطون ديال لي دون اللي عطيناه هو 13000 درهم ناقص هاد 0.2% من الشيفر دافير اور تاكس اللي هو 3000 دونك تعطينا 10000 دونك الجواب الصحيح هو بي ها هو 10000 هو المونطون ا ريانتيغري دونك هذه الطريقه باش كيخدم الاستاذ راه كيخدم باور تاكس انا راه شفت الكور ديال الاستاذ تلاقيتو بالنسبه لهاد لوكا راه كيخدم بالاور تاكس راه كاين شي كتوبه بالنسبه للفيسكاليتي كتلقاهم كيشدوا لي الشيفر دافير تي سي هو اللي كيديروا هاد الطريقه هذه ولكن الاستاذ على حسب الكور ديالو انا لاحظت انه كيخدم بالاور تاكس ما كيخدمش بالتي سي اما راه كاين كتوبه الا شدوهم غتلقاوهم انهم كيشدوا الشيفر دافير تي سي هو اللي كيضربوا هاد 0.2% وداك الشيء اللي خرج اليوم هنا هما اللي كينقصوا منه لي دون باش يعطونا لو مونطون ريانتيغري ولكن على حسب داك الشيء اللي كيخدم معاكم الاستاذ راه كيخدم بهاد الطريقه ديال الاور تاكس باش ما يجيش شي واحد يقول لي لا راه حنا كنخدموا بالتي سي دونك حنا كنخدم على الطريقه ديال الاستاذ كيخدم بالاور تاكس دابا كيسيون 11 Question 11. Les commissions payées à différents prestataires par caisse s'élèvent à 100 000 dirhams. Étant précisé que les 3/4 de montant critéré dépassent individuellement 10 000 dirhams, le montant à réintégrer est le montant à réintégrer. Donc, هادو les rémunérations intérimaires qui تسموا ولا les rémunérations intérimaires. Pour les rémunérations intérimaires راه كنديروا هاد لو مونطون ا ريانتيغري ديالهم مونطون ا ريانتيغري ولكن كيفاش الطريقه اش كتحسبوا خاص المونطون individuel ديباسي 10000 درهم لو مونطون individuel يعني كنشدوا هاد لي ريمينيراسيون انتريمير لي ريمينيراسيون انتريمير الشرط هو ان المونطون individuel خاصو ديباسا 10000 درهم مونطون individuel يعني انتر انديفيديال 10000 درهم ياك دونك شنو كنشدو هاد المونطون ديال الريمينيراسيون وكنضربوه في 50% داكشي اللي كيخرج هاد المونطون اللي كيخرج ليا هو المونطون ا ريانتيغري هذا هو اللي ريانتيغري دونك هنايا لاحظوا عطانا لي كوميسيون يعني الريمينيراسيون شحال 100000 درهم
ولكن ils t'ont précisé que le 3/4 des montants facturés يعني غير 3 على 4 من هاد 100,000 هي اللي تفاكتورات يعني خاصني نحسب غير داك المونطون اللي تفاكتيرا دونك غنشدو 100,000 نضربوها في 3 على 4 عطاتيني 75,000 درهم دونك هاد 75,000 درهم هو المونطون فاكتوري دابا هاد 75,000 درهم ولا نضربو في 50% دونك 75,000 درهم نضربو 50% دونك شحال عطاتيني 37,500 دونك هذا هو الجواب الصحيح دونك ها هو سي 37,500 دونك هذه الطريقه نردوا البال عندنا غير المونطون افاكتوري لو كان باغ اكزومبل ما قال لكمش هاد 3 كار غتشدو ديريكتومون 100,000 درهم غتضربها في 50% وتحطوها دابا نشوفو كيسيون 12 كيسيون 12 une société a distribué 300 cadeaux publicitaires 300 cadeaux publicitaires donc de 102 dirhams TTC. L'unité à ses clients, le montant à réintégrer ou à déduire pour la détermination du résultat fiscal est de. Pour la question 12, dit même qu'il y a des cadeaux publicitaires, et il fait des cadeaux publicitaires. On a besoin de le montant à déduire ou à réintégrer. بالنسبه لهاد لي كادو هادو لي فري راه خاص كونديسيون الاول خاص واحد الكونديسيون مهم خاص لا فالور unitaire des frais de cadeau publicitaire ne dépasse pas 10,100 dirhams وكنلاحظوا ان الفالور unitaire هنا راه 102 و 102 تي تي سي راه اكبر من 100 درهم تي تي سي اكبر من 100 درهم تي تي سي دونك شنو هذا يعني اوكان اكريتور يعني ما عادش ندير لهم لا ديتيكسيون لا ريانتيغراسيون دونك التي هي صحيحه دونك نشوفوا دابا الاكزرسيس La société Somac, société anonyme, au capital de 2 millions de dirhams, divisé en 20 000 actions de 100 dirhams chacune, entièrement libérées et non amorties, a réalisé un bénéfice comptable de 600 000 dirhams. À la clôture du dernier exercice, le bénéfice net après prélèvement des impôts est de 349 000 dirhams. La clause statut relative à la répartition des bénéfices est insérée déjà sur le bénéfice net de l'exercice. Elle sera prélevée. La dotation à la réserve légale, la somme nécessaire pour servir aux actionnaires libérés non amortis à intérêt de 6%, la dotation de fonds de réserve unitaire statutaire de 4% sur le bénéfice de l'exercice, 10% de solde aux administrations à titre de tantième. Donc, sur le surplus après dotation événementielle à un fonds de réserve jugé utile pour l'Assemblée générale, il sera attribué 10% aux parts fondateurs, les restes aux actions à titre de superdividende et éventuellement un rapport à nouveau. Le conseil d'administration propose à l'Assemblée générale d'adopter les réserves facultatives de 80 000 dirhams et distribuer un dividende global de 9,5 dirhams par action. Donc, à la barque d'Illa, nous allons faire l'exercice de je vois le tableau de la répartition des bénéfices. Donc, nous avons élément, هنا le montant. أول حاجة le résultat net. Donc, نشدو le résultat net. résultat net. راه واخا هو دار لكم هنا 600,000 درهم ولكن هذا راه الريزلتا 600,000 درهم الريزلتا افون امبو حنا بغينا الريزلتا نت يعني البينيفيس نت ابري لي بريليفمون دي زامبو 349,000 درهم دونك هذا هو الريزلتا نت دونك اول حاجه كنديرو حنا ما عنديش شي غوبور نوفو قديم ديال ليكزيرسيس بريسيدون ما كاينش دونك ديريكتومون غنحسبو لي ريزيرف ليغال les réserves légales qui مثلوا 5% دونك غنشدو 349,000 بورسون يجينا حسبناها تعطينا 17,450 ابري هذا الريزيرف ليغال راه كيتنقص ابري كنقصو لي ريزيرف ستاتوتير
réserve statutaire. Pour les réserves statutaires, les réserves statutaires, la dotation a un fonds de réserve de 4% sur le bénéfice net de l'exercice. Ah, ou le bénéfice net, donc de 4%. 300 و49,000 نضربوها في 4%. دونك إلا جينا حسبنا تخرج لنا 13960. من بعد كنقصوا اش؟ من بعد كنقصوا لي زانتيغي ستاتوتير. Les intérêts statutaires sont calculés sur le capital libéré non amorti. Je vous les intérêts statutaires. Donc, la somme nécessaire pour servir aux actionnaires libéraux non amortis a un intérêt de 6%. Donc, هنايا نشوفوا capital. هنا ما عندناش شي حاجة اللي هو جوج المليون. نضربوه في 6% باش يعطينا les intérêts statutaires. Donc, عطينا 120,000 درهم. دونك نحسبوا السولد الاول. نحسبوا السولد غنشدو نديرو الفرق، هذا ناقص هذا ناقص هذا ناقص هذا. دونك باش تعطينا النتيجة 197,590. 197,590. 197,590 هو السولد. ابخي شنو كنديرو؟ غادي نقصو اش؟ غنقصو هادو، هاد 10% sur le solde aux administrateurs à titre de tantième. هاد لا tantième نقصوهم. دونك tantième ولكن 10% sur le solde. هاد السولد هذا غنشدو 197,590 نضربوها 10% باش تعطيني 1900. دونك عطيني 19,759. دونك عطيني 19,759. ابخي كنقصو اش؟ كنقصو لي ريزيرف فاكيلتاتيف. لي ريزيرف فاكيلتاتيف. ريزيرف facultative. Les réserves facultatives إلا جيكو تلاحظوا الريزيرف فاكولتاتيف شنو عطيهم لنا؟ عطيناهم 80,000 عفوا. دونك نكملو نشوفو شنو قال هنا. لاحظوا sur le surplus et après dotation éventuelle en fonds de réserve jugé par les sera يعني ممكن نقصوا هذوك لي ديفيرونس ريزيرف اللي كاينين، ان ريزيرف اللي كاينين غنحسبوا واحد السيربلي كيبقى لنا واحد الفائض. ها هو داك السيربلي. هذاك السيربلي نحسبوه سولد. سولد 2 غنشدو هاد السولد 1 غنقسم منو هاد لي طونتين ونقسم من الريزيرف فاكولتاتيف باش كاين سولد 2. سولد 2 غيساوي لنا 97,831. دونك ابخي نشوفو شنو كاين. دونك قال لك sur le surplus après dotation éventuelle un fonds de réserve jugé utile par l'Assemblée générale, il sera distribué 2% aux parts fondateurs et le reste à action à ses pertes dividendes. يعني داكشي اللي قال لنا راه دابا حنا بالنسبه لهذا الطابلو هذا خصني نتبع المعطيات اللي عاطيني هو. قال لك داك السيربلي كيبقى لي شنو كندير؟ كنقص منه لي هادو لي بار دو فونداتور اي لي سي بير ديفيدون، داكشي اللي كيبقى كيمشي للغوبور ان نوفو. دونك نقص اول حاجه بار فونداتور بار فونداتور بار فونداتور قال لك 10% دو سيربلي 10% ديال هاد السيربلي هذا. يعني نشدو هاد السيربلي 97,831 نضربوه في 10%. نضربها في 10%.
شوفوا شحال تخرج ليا، نحسبوها. تخرج ليا 9783.1. ابخي غنقصو لي سوبر ديفيدون. سوبر ديفيدونت. سوبر ديفيدونت. دابا السوبر ديفيدونت ما عطانيش شي معطى باش نحسبها، داكشي اللي كيبقى راه كيمشي للغوبوغ. سوبر ديفيدونت ما عطانيش شي معطى باش نحسبها، ولكن الا جيتو كتلاحظوا راه عطانا لي ديفيدوند جلوبال. ديفيدوند جلوبال 9.5 باغ اكسيون. كنعرفوا 9.5 باغ اكسيون. حنا شحال من اكسيون عندنا 20,000 اكسيون. قال لك كل اكسيون فيه ديفيدوند جلوبال ديال 9.5، يعني نضربوها غتخرج ليا 190,000 درهم. هاد 190,000 درهم هو لي ديفيدوند جلوبال. دونك ديفيدوند جلوبال تساوي 190,000 درهم. هنا كنعرفوا ان ديفيدوند جلوبال هما لي زانتيري ستاتوتير زائد سوبر ديفيدوند. دونك يعني ان السوبر ديفيدوند شنو كيساوي؟ هو 190,000 درهم ناقص لي زانتيري ستاتوتير. لي زانتيري ستاتوتير راه حسبناهم لقينا فيهم 120,000 درهم ناقص 120,000 درهم، دونك كيساوي 70,000 درهم. هادو هما لي سوبر ديفيدوند، دونك 70,000 درهم. هاي الطريقه باش حسبتهم. دونك قالك لو غيست كيمشي لو روبور ان نوفو. لو روبور ان نوفو جينا حسبنا لو روبور ان نوفو غنلقاو كيساوي 18,047.9. 18,047.9. دونك هادو هما 18,740.9. بالنسبه الى جيت بغيت نحسب سوبر ديفيدونت يونيتير، يعني شحال اليونيتير سوبر ديفيدونت يونيتير على كل اكسيون شحال سميتو. غنشدو هاد شحال عندنا من اكسيون، غنشدو 70,000 غنقسمو على 20,000 باش تخرج ليا 3.5 درهم. هذا هو السوبر ديفيدونت يونيتير، يعني كل اكسيون عندها واحد السوبر ديفيدونت ديال 3.5 درهم. دابا نحسبو ديفيدونت نت. ديفيدونت نت ديما تي بي هو 15%. تي بي هي 15%. دونك باش نجيب الديفيدونت نت غنشدو الديفيدونت جلوبال، دونك غنضربو في 0.85، يعني 85%. 0.85. هذه الطريقه اللي بغيت دير تي بي دير الطابلو، لان 15% كتمشي للغوتوني على السورس. شحال بقات 85%. 85% 0.85. دونك الا جينا حسبناها غنشدو 190,000 غنضربوها 0.85، دونك عطاتيني 161,500. دونك هادو هما لي ديفيدونت نت. بالنسبه للتي بي يعني الغوتوني على السورس، لا غوتوني على السورس راه جوج طرق. اما كتشدو الديفيدوند جلوبال كتضربوه في 15% يعني 0.15، ولا كتشدو الديفيدوند جلوبال موان لي ديفيدوند نت ديريكتوم، يعني 190,000 ناقص 161,500 باش نعطيكم. هذا كيساوي لينا 28,500. دونك انا سالينا دابا نجاوبو على لي كيستيون. نبداو بالكيستيون 13. لو مونطون دي ريزيرف ستاتوتير. شحال لقينا في الريزيرف ستاتوتير؟ الريزيرف ستاتوتير لقينا فيهم 13,960. واش كاينه في الاختيارات 13,900؟ ما كايناش. دونك هنا هاد لوكا هادي على حساب البروف، الا مثلا درتي واحد الكالكيل وما لقيتيش في لي ريبونس كتخلي لا كاز ديالو خاويه، يعني ما غادي تكونش شي والو. دونك هنا راه ما غادي يكون شي والو. علاش؟ لان الجواب الصحيح هو 13,660 وما خرج لياش انا هنايا. راه هاد راه غير بياج. عندك شي واحد مشي يدير السي راه 68 ماشي هي 60. دونك هنا اوكان ريبونس حتى وحده من هادو ما صحيحاش، يعني غندير 13,960. ها هو الجواب الصحيح هو 13,960 وما كاينش في الاختيارات. دونك غتخلوها خاويه. دابا لو مونطون دو طونتيام نيت اكوردي اوز ادمينستراسيون اوز ادمينستراتور. طونتيام لقينا فيه 19,759. 19,759 ما كاينش، يعني حتى هو تخلي خاويه. دونك هذا راه 19,759.
دونك هذا تخلو خاويه ما كاينش جواب صحيح. دا لا بار دي بينيفيس نيت ريفونون او بورتور ديبار اي ايغال. La part des bénéfices nets revenant au porteur départ شحال لقينا فيه هما لا بار دي فونداتور، ها هو لقينا فيه 97,783.1 9783.1 ما كاينه 9783.1 9783.1 يعني هنا غادي ما تجيش تقول شي والو حتى في كانت. دابا لو سوبر ديفيدوند باغ اكسيون، سوبر ديفيدوند باغ اكسيون ها هو حسبته لقيت فيه 3.5 درهم، دونك ها هي 3.5 درهم، هذه الجواب ديالها هو صحيح. لو مونطون دو سوبر ديفيدوند جلوبال، سوبر ديفيدوند جلوبال لقينا فيه 70,000 درهم، ها هي الطريقه باش حسبته 70,000 درهم، دونك هي 70,000 درهم هي السي، ها هو راه حسبته سوبر ديفيدوند جلوبال ها هو 70,000 درهم. وانيتير قلنا كنشدو جلوبال كنقسمو على النومبر دي زاكسيون. Le montant dividende global net، dividende global net هو هذا حسبناه، ها هو لقينا فيه شحال 100 ديفيدوند نت 161,500 161,500 ها هي سي صحيحه. لو روبور ان نوفو، لو روبور ان نوفو شحال لقينا في الروبور ان نوفو؟ لقينا في الروبور ان نوفو 18,047.9 18,047.9 نو ما كايناش، دونك 18,047.9 دونك غنخليها خاويه، خليها خاويه. دونك كيستيون 20 لو توتال دو روتوني على السورس، روتوني على السورس شحال لقينا فيها؟ روتوني 120,500 دونك 120,500 هي دي. دونك هنايا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس كنلاحظوا ان كيستيون 13 14 15 و 19 ما ديروا فيهم والو، حيت النتيجه اللي حسبتوها ما تجيش تلقاها لكم هي هذيك. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هادي، نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في الاكزامان ديال الراتراباج. حاولوا ان شاء الله غير تركزوا، ان شاء الله ما يكون غير الخير، والله يوفق الجميع ورمضان كريم الجميع. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست.